أصابع الجرائم الطائفية في باكستان. كنت أتساءل، نحن والسنة استمرار قومي وجغرافي ومذهبي لإخواننا في الهند، لماذا ليست هناك أي مشاكل بين السنة والشيعة في الهند، في حين أننا نعطش دماء بعضنا البعض في باكستان؟ وكان يثير شجوني في أن كل هذه الفتن الدامية في بلدي بدأت عقب الثورة الخمينية في إيران مباشرة، ولم تكن قبل ذلك شيء منها. تدعي إيران أنها تدافع عن المظلومين وتصرخ عاليا بأنها مع المظلومين في فلسطين، لكنني كنت أستغرب لماذا إذن لا تتحدث عن المضطهدين في كشمير؟ لماذا لا تدافع عن المسلمين في شيشان ولا عن المظلومين في تركستان الشرقية؟ أليست جرائم الروس والهند والصينيين بحق المسلمين أشد وأنكى؟ العلاقات الحميمة بين إيران والهند وغطرستها وعداوتها لبلد باكستان كانت تؤذيني. قالوا لنا بأن الشيعة يشكلون 30% من الشعب الباكستاني، أي نحن نحو 60 مليون مواطن. أقول إذا كنا كذلك فلم ليس لنا مرجع باكستاني واحد؟ لماذا ليس لنا مرجع باكستاني واحد لندفع له خمس أموالنا؟ لماذا يذهب أموالنا إلى جيوب مراجع قم والنجف وكلهم من الإيرانيين؟ كنت أفكر دائما في نفسي، لماذا بدأت الأعمال الإرهابية في باكستان بعد الثورة الخمينية في إيران؟ لماذا لم يكن بيننا وبين السنة أي مشاكل قبل ذلك؟ مسرحية تغيير هيكلة نظام الحكم في إيران بمباركة غربية وشرقية من وراء الكواليس لأهداف لم تظهر للعيان إلا في الأعوام الأخيرة، أدخلت الشعب الإيراني في ورطة شديدة. أعد سيناريو هذه المسرحية الدموية ببطولة الخميني في أسلوب باطني انخدع به الكثيرون، حتى من أبرز مفكري العالم الإسلامي وأشهر علمائه. كانت الثورة البائسة التي وضعت نطفتها في فرنسا لتغيير خارطة العالم الإسلامي وتدميره لصالح القوى الاستعمارية تمهيدا لنهب ثروات المنطقة، بحاجة إلى أجندة ومرتزقة تتحرك دون وعي وعقل. ونتيجة لذلك وقعت الأقليات الشيعية المخدوعة في العالم العربي فريسة سهلة لمافيا ولاية الفقيه بقيادة الخميني. فقد كانت المراجع الشيعية في قم يحرصون على باكستان، حيث كانوا يجدون فيه مرتعا سهلا لكسب الخمس. فالشيعة في باكستان كانوا يعيشون في هامش المجتمع، يكثر فيهم الجهل ويفتقدون القيادة الدينية. وعلى الرغم من أنهم يزعمون بأن عددهم يفوق 60 مليونا، أي أكثر من شيعة إيران، بل وأكبر تجمع شيعي في العالم حسب زعمهم، لم يسمح لهم بأن يكون لهم مرجع واحد يدفعون إليه خمس أموالهم، لتكون هذه الأموال من نصيب مراجع قم والنجف. رأت الثورة الخمينية في باكستان عمقا استراتيجيا لأهدافها، وذلك لعدة أسباب. أولا، لتجنيد هؤلاء الشيعة واستغلالهم لأهدافهم الطائفية. ثانيا، لإخراج هذا البلد الكبير في حجمه وسكانه والقوي في جيشه من خندق الأمة الإسلامية، ليقف إما مع إيران وأهدافها، أو يظل محايدا يتفرج على ما يجري دون أن يحرك ساكنا.
مع اندلاع الثورة الخمينية في إيران عام 1979 تشكلت حركة نفاذ فقه جعفري، أي حركة تطبيق الفقه الشيعي. وكما يظهر من اسم هذه الجماعة أنها كانت تسعى لتغيير هوية البلد من السنة إلى الشيعة، وتغليب الفقه الجعفري الاثنى عشري على الفقه السني الذي يتحاكم به 200 مليون مسلم في هذا البلد. كانت الحركة مجالا خصبا لكسب أموال طائلة كانت تأتي من إيران. وما أن مات رئيس الحركة جعفر حسين في 29 من أغسطس لعام 1983 اشتدت الصراعات على قيادة الحركة بين من كانوا يرون أنفسهم أحق من غيرهم بالثروات القادمة من إيران. فظلت الحركة من غير رئيس إلى فبراير عام 1984 حيث انشقت إلى جماعتين. حركة تنفيذ فقه الجعفري ولدت من رحم ثورة الخميني، لكنها لم تستمر أكثر من 4 أعوام. انقسمت إلى جماعتين، فلماذا؟ ماذا كانت وراء الانقسام؟ اصطراع على السلطة، اصطراع على الأموال الطائلة التي كانت تأتي من إيران، التنافس على نهب حصص من أموال الخمس التي تسرق من جيوب فقراء الشيعة باسم المذهب. كل تلك الحقائق انكشفت وظهرت العيان فيما بعد. اجتمع عناية علي شاه وحسين نجفي في باراتشينار، مقر شيعة البشتون من المناطق الشمالية، واختاروا شابا ثائرا يدعى عارف حسين الحسيني خلفا لجعفر حسين. وفي نفس اليوم عقد البكاء الشهير سردار علي جان اجتماعا في دينة من مدينة جهلم في قلب بنجاب، أعلن فيه بأن حامد علي شاه الموسوي رئيس للحركة دون غيره. شعر الخميني بأن هذا التشتت سوف يؤثر سلبا على مشاريعه الطائفية في المنطقة، فبادر بإصدار قرار رسمي أقر فيه قيادة عارف حسين الحسيني كونه من المناطق النائية من العاصمة والناقمة على الحكومة المركزية، فيسهل استغلاله في المخطط الذي وضع لتفتيت باكستان وتدميره. أول ما اتجهت بوصلة الخميني نحو عارف الحسيني، ترك ساجد نقوي صديقه الحميم حامد علي شاه الموسوي وبايع القيادة الجديدة لئلا يحرم من ألطاف الإيرانيين وأموالهم، وكذلك ليأمن شرهم. ظلت الحركة الطائفية تهدد منافع باكستان وتنشر الرعب في البلد إلى عام 1988. منذ عام 1986 قادت هذه الحركة أعمالا إرهابية شتى في صفوف الشيعة، من اغتيال شخصيات جماهيرية شيعية ما كانت ترتاح للتدخلات الإيرانية إلى تفجير مزارات ومعابد شيعية، ثم رمي الحكومة الباكستانية وأهل السنة بهذه الجرائم من خلال الأمبراطورية الإعلامية الإيرانية لإثارة الشيعة ضد السنة ونظام الحكم في البلد ولزرع الشعور بالمظلومية فيهم. يعتبر الشيعة في باكستان على غرار السنة في هذا البلد امتدادا مذهبيا وقوميا وعرقيا وجغرافيا لنظرائهم في الهند،
فقد بدأت الطائفية تظهر في باكستان دون الهند، وذلك لأن إيران ظلت حليفة صادقة للهند، في حين أن مخططها الإجرامي التي يشاطرها فيها الهند تهدف إلى تدمير باكستان. في 6 يونيو لعام 1985 قاد يعقوب توسلي رئيس حركة نفاذ فقه الجعفري في بلوشستان وميليشياته بمشاركة من الحرس الثوري الإيراني معركة في وجه الأمن الباكستاني دامت 1 أيام في مدينة كويتا عاصمة ولاية بلوشستان الباكستانية. ظلت المدينة لعدة أيام مصرع صراع دام خلف أكثر من 50 شهيدا في صفوف السنة ومئات الجرحى، كما استولت الميليشيات الشيعية على بيوت الناس واغتصبوا نساءهم. وقد صرح أسلم ختك وزير الداخلية الباكستانية آنذاك بأن عناصر من الحرس الثوري الإيراني قادت هذه الجريمة. بعد هذه المجزرة الدموية ب2 فقط، أي في 23 من مارس لعام 1987، قامت المنظمة الشبابية التابعة لحركة نفاذ فقه الجعفري تحت قيادة علي النقوي ومحرم علي بجريمة من أبشع الجرائم الإرهابية في تاريخ باكستان، حيث زرعوا قنابل متفجرة في اجتماع جماهيري لأهل السنة استشهد فيه العشرات من السنة، من بينهم عدد كبير من أشهر علماء باكستان أمثال العلامة إحسان إلهي ظهير والشيخ محمد خان نجيب والشيخ عبد الخالق قدوسي والشيخ حبيب الرحمن يزداني. ظلت نيران الحقد والتنافس تأكل الحركة من داخلها إلى صبيحة 5 من أغسطس لعام 1988، حيث اغتالت جماعة حامد الموسوي منافسهم عارف الحسيني في مدرسته في بشاور. وهكذا أسقط العميل الإيراني بعد تاريخ طويل من الإجرام في نفس البئر التي كان يعدها لمعارضيه. وكالعادة رمى جعفر الموسوي مسؤولية هذه الجريمة التي ارتكبها على الحكومة الباكستانية. ركب الإعلام الإيراني الموجة ووقف مع الموسوي في رمي الجريمة على الحكومة الباكستانية وإثارة الطائفية والنزعة المظلومية لدى شباب الشيعة، وإشعارهم بأن إيران لا غير هي المدافع الوحيد عنهم وهي قبلتهم، ولا أمن لهم في باكستان الذي يعاديهم شعبه وحكامه حسب الإعلام الإيراني. حدثت ثورة الخميني عام 1979. على إثرها وضعت إيران مؤامرة رخيصة لاستغلال جميع الأقليات الشيعية في العالم لنشر فكرة ولاية الفقيه، وبذلك رمتهم بنيران حقدها من قوس واحد. ما مضت أشهر من ثورة الخميني في إيران إلا وقد وضعت دعائم جماعة نفاذ الفقه الجعفري في باكستان بهدف عرقلة الأمن في هذا البلد، وتبعا لذلك أنشأت إيران عشرات المراكز في المدن الباكستانية المختلفة. بدأ مسلسل اغتيالات علماء السنة وزرع الفتن الطائفية. كل الحركات الإرهابية التي حدثت بعد ذلك كانت وراءها جماعة حركة تنفيذ فقه الجعفري. كان ساجد نقوي يرى نفسه أحق بقيادة الحركة من عارف الحسيني، وكان قد تواطأ مع حامد الموسوي
الذي كان يربطه معه صداقة قديمة في اغتيال الحسيني والجلوس على كرسيه في قيادة الحركة. أول ما تولى ساجد نقوي قيادة الحركة كلف 2 من مريديه، وهما مريد عباس يزداني وغلام رضا نقوي، بتشكيل منظمة إرهابية تدعى سپاه محمد. وقد ارتكبت هذه المنظمة الإرهابية أبشع الجرائم في باكستان، من تفجير مساجد السنة واغتيال أشهر العلماء والقادة أمثال العلامة حقنواز، جنقوي، الشيخ إيثار القاسمي، العلامة ضياء الرحمن الفاروقي، الشيخ أعظم طارق، الدكتور نظام الدين شامزئي، الدكتور حبيب الله مختار، العلامة علي شير الحيدري، الشيخ أسلم، شيخ بوري، وآخرون كثر. تشير الإحصائيات بأن عدد الذين اغتالتهم هذه المنظمة الإرهابية يتجاوز 10,000 من الدعاة وعلماء السنة وعامة الناس، ويقدر عدد الجرحى ضعفي هذا العدد. غير ساجد نقوي اسم الحركة من حركة نفاذ فقه الجعفري إلى حركة الجعفرية الباكستانية، وتم تعيينه من قبل طهران نائبا لولي الفقيه في باكستان، عوضا عن خلفه عارف الحسيني الذي وقع ضحية الصراع على القيادة في مؤامرة قادها ساجد نقوي ليتولى مكانه. في أغسطس عام 2001 اعتبرت الحكومة الباكستانية منظمة سپاه محمد منظمة إرهابية. وفي 14 من يناير لعام 2002 حكمت الحكومة بإغلاق الحركة الجعفرية. على إثرها بأمر مباشر من المرشد الإيراني علي الخامنئي، شكل ساجد علي نقوي منظمة شيعة علماء كونسل لئلا تتوقف الخطط الإيرانية في باكستان. وما زالت هذه الحركة الطائفية تؤدي واجباتها التي تملى عليها من قبل المرشد الإيراني، وقد شكلت عدة ميليشيات عسكرية تقوم بالأعمال الإرهابية تحت عناوين مختلفة، منها جيش مختار أو مختار فورس، مهدي ميليشيا، وسپاه محمد. لم تكن إيران تثق بساجد نقوي المتورط في اغتيال قائده عارف الحسيني كثيرا، ولتضمن ولاءه شكلت منظمة أخرى منافسة له في الولاء تدعى مجلس وحدة المسلمين في أغسطس من عام 2009. أعلن مجلس وحدة المسلمين أول ما خرج من رحم إيران بأنها تؤمن بنظرية ولاية الفقيه، وأن قبلتها ومرجعيتها في إيران، وأنها تتأمر بأمر المرشد علي الخامنئي. وقد اختيرت قيادتها من خريجي الحوزات الإيرانية وممن تدربوا في المعسكرات الإيرانية، ومن شدة ولائهم لولي الفقيه يحملون في أسمائهم ألقابا إيرانية كمشهدي وشهيدي وشيرازي وقمي. نسجت هذه المنظمة الإرهابية على غرار حزب الله اللبناني، ولها أذرع عسكرية في قم ونجف. تملك المنظمات الشيعية الموالية لإيران أكثر من 800 مركز تعليمي من المعاهد والجامعات، من أشهرها جامعة المنتظر في لاهور، وجامعة الكوثر، وجامعة الولاية، وجامعة المصطفى، ومدرسة الإمام الخميني في إسلام آباد. يتجاوز عدد الطلاب الذين يربون على الولاء لولي الفقيه في هذه المراكز 50,000 طالب وطالبة. يبعث المتميزون من هؤلاء الطلبة إلى قم ونجف. يتم تربية هؤلاء الطلبة
على الحقد والطائفية والاتباع الأعمى لولي الفقيه أو المرشد الإيراني، ويستغلون لإحداث الفتن والويلات الطائفية في العالم الإسلامي. فقد تم تسجيل أكثر من 100,000 باكستاني تحت لواء الزينبيون، ويشارك حاليا ما يتجاوز 30,000 مقاتل منهم في معارك الشام تحت إشراف حزب الله وفيلق القدس من الحرس الثوري الإيراني، كما أن للمقاتلين الباكستانيين تواجدا ملموسا في الحشد الشعبي في العراق.